لو المركبة ماشية في البحر والبحر هادي والبحر جميل، وركبت المركبة والمركبة دي وصلتني للمكان اللي أنا عايزه. بص يا سيدي، بص يا ستي، بس قبل ما أقول لك صلى على سيدي النبي، كله يصلى على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم علشان تسمعوا الأخبار الجميلة، لأن رؤية المركبة ناس كتير جدا بيحلموا بيها وبنعبرها لهم. إن شفت نفسك راكب المركبة أو السفينة في البحر وكان الموج هادي وكان جميل وقدرت السفينة توصلك من مكان لمكان، اعرف على طول إن في رزق كبير جاي لك، في خير جاي لك، في حياة بتتغير في حياتك من حال لحال أفضل للأحسن. طيب معانا